لو عندك استثمار عقاري وجالك سعر كويس فيه ما تطمعش. ليه بنصح ان ده وقت كويس لو عندك استثمار عقاري انك تسيله لو جاتلك فرصة كويسة؟ وتسيله يعني تحول الاستثمار بتاعك من اصل من الاصول زي شقة او محل او غيره لكاش عشان تاخد الفلوس دي تعمل بيها حاجة تانية. الموضوع اكيد طبعا هيكون مرتبط بالربح اللي انت متوقع ان انت تكسبه منه لما تسيله. تاني حاجة وضع السوق نفسه، هل هو في اتجاه صعود ولا هبوط؟ النقطة الاخيرة طبعا مدى احتياجك للتسييل ده. نصيحتي هنا مرتبطة بالنقطة التانية، وضع السوق حاليا لا يختلف اتنين على اننا في حالة شبه ركود كده في القطاع العقاري. وتعالى اقول لك ايه الدليل. الاسعار مهلكه للضحك زي ما بيقول ساويرس. القدره الشرائيه بتاعت الناس اضعف بكتير جدا من الاسعار الموجوده للعقارات. الطلب على العقار اكبر بكتير جدا من المعروض، ولكن تنفيذ الشراء قليل. مطورين عقاريين كتير ابتدوا يسوقوا للوحدات بتاعتهم في الخليج عشان مش عارفين يبيعوا في مصر. في مطورين عقاريين ابتدوا يتاثروا في تسليم وحداتهم. البنوك ابتدوا يتحوطوا من اقراض المطورين العقاريين عشان خايفين ان هم يتاثروا في السداد. كل ده معناه ان انت لو حاولت تسيل استثمارك العقاري دلوقتي الموضوع مش هيبقى بالسهل خالص. زائد كمان ان المنافس الرئيسي بتاعك هيبقى المطور العقاري نفسه. هم بيعرفوا يدوا تسهيلات اقساط، يعني من الاخر سعر العقار بتاعك بيزيد على الورق بس مين يشتري؟ علشان كده بقول لك لو جات لك فرصه كويسه ان انت تسيل العقار ما تطمعش وبيع وخد الفلوس وابتدي تستثمرها في حاجه تانية. وفي الاول والاخر دي وجهه نظري البسيطه ويمكن اكون غلط وانت اضرب حاجه.